بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم ناظرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی قرآن کلاس یوٹیوب چینل ہم اپنے چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ویلکم ٹو مائی چینل آج کے سبق میں انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ مکمل سیکھیں گے صحیح تلفظ اور تجوید کے ساتھ آپ ویڈیو کو آخر تک دیکھ کر اچھی طرح سے سن کر سمجھنے کی کوشش کیجئے گا اور سبق کو اچھی طرح سے یاد کرنے کی کوشش کیجئے گا تو چلیے سبق کا آغاز کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم القارعة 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 ما القارعة ما القارعة ما القارعة القارعتما القارعة ما القارعة. القارعة ما القارعة. القارعة ما القارعة. وما أدراك وما مَا القَارِعَةُ مَا القَارِعَةُ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. كالفراش المبثوث، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال وتكون الجبال كالعهن المنفوش كالعهن المنفوش وتكون الجبال كالعهن المنفوش {وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية فهو في عيشة راضية فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه، وأما من خفت موازينه فأمه هابية، فأمه وما أدراك ما هي وما أدراك ما هي نار حامية نار حامية القارعة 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 ما القارعة ما القارعة ما القارعة القارعة ما القارعة القارعة ما القارعة القارعة ما القارعه وما أدراك وما أدراك ما القارعه ما القارعه وما أدراك ما القارعة وما أدراك ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، كالفراش المبثوث، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال وتكون الجبال كالعهن المنفوش كالعهن المنفوش، وتكون الجبال كالعهن المنفوش، وتكون الجبال كالعهن المنفوش، فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية فهو في عيشة راضية فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فأُمُّهُ هَابِيَة، فأُمُّهُ هَابِيَة، وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَّه، وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَّه، نارٌ حَامِيَةٌ. نار حاميه صدق الله العظيم